عليه. رواني اشتغلت على ايه؟ هو انا اساسا صانعه محتوى، يعني انا باحثه، فانا انا صانعه محتوى. فعملت فيديوز بقى، تعالوا يا جماعه اعرفكم عن ايه تغيرات مناخيه. حتى في كان فيديوهات بعملها من هناك، استعدادات شرم الشيخ للمناخ. تعالوا نشوف الاتوبيسات اللي معموله شغاله بالكهرباء والغاز الطبيعي. تعالوا نشوف المحطات بتاعه الاتوبيسات. طب تعالوا نتفرج على مستشفى شرم الشيخ. تعالوا. كان كده لحد ما تعبت فصوتي راح ما عرفتش اطلع فيديوهات، لحد بقى ما وصلنا لقرب اخر الكوب ابتديت ان انا ارجع تاني بقى اشتغل على يلا بقى نفهمكم يعني ايه اصلا من تحت خالص، يعني ايه تغير مناخي. الموضوع كان صعب قوي ان احنا اصلا نموف اون من المؤتمر. يعني انت قعدت 25 يوم مع ناس ما تعرفش عنهم، يعني ما تعرفوش بعض خالص. احنا كنا 1000 تقريبا، 1000 متطوع، وكله بقى اصحاب. يعني انت حتى لو ما لكش كلام مع فلان، بس انت عارف شكله، انت بتشوفه في الفطار لا مثلا، ومتطوع فاصبح اخويا خلاص. بالظبط كده. لو انت ممكن تشيل شيفت لو حد تاني تعب، فانت بتشيل الشيفت مكانه عادي.